هو الطبق بتاعنا اللي احنا بناكل فيه ممكن لو غيرناه نغير اسلوب الاكل بتاعنا؟ لو الطبق بتاعك وانت بتاكل الطبق بتاعك كبير فانت هتملاه على حجم الطبق، لو الطبق بتاعك صغير يبقى انت برضه هتملاه على حجم الطبق. اول حاجة العين بتبدأ تاكل، بتدي اشارة اللي الطبق بتاعك مليان، فلو الطبق بتاعك كبير يبقى العين بتقول اللي الطبق بتاعي مليان. لو الطبق بتاعي اصغر سنة صغيرة، اصغر من الطبق الكبير، برضه هتقول اللي الطبق بتاعي مليان. لو قسمت الطبق بتاعي بطريقة كويسة، اللي انا حطيت النص بتاعه اي نوع من انواع السلطة، والنص التاني لو انا قدرت اللي انا اخلي تلت لربع اللي هو النص التاني بروتين، اي نوع من انواع البروتين، والربع اللي موجود اللي بعديه اقدر اللي انا اعمله كربوهيدرات، اللي هو زي مثلا رز، زي مكرونه، زي برجل، زي اي نوع من الانواع دي، يبقى انا عندي طبق متكامل. لو انت مفكر ان الحركه الصغيره دي مش هتفرق معاك يبقى انت غلطان. جربها لمده اسبوع وشوف هتفرق معاك ازاي. سلام.